هذا العلاج خاص خصوصا للاطفال اللي تبدا لهم لاغريب. غير تشوفوا وليدك بدا يكحكح وبدا يسعل ورايح يمرض هذيك المرضى الشينه تاع لاغريبيتو، الزربي ديري له هاد الخلطات، كوبي له كامل المرض وان شاء الله يبرى بلا ما تروحي للطبيب. انا هذه هي الوصفه المعتمده عندي والله ما نكذب عليكم، هذه هي الحمد لله وما شاء الله. واش ديري؟ جيبي حبه تاع الليمون اعصريها كيما درت انا الان، وزوج حبيبات تاع الثوم، سكرفجيهم هكا في السكرفاج، وجيبي حوالي 3 ملاعق كبيره تاع العسل الحره. اللي ما عندوش العسل الحره يقدر يدير هذيك العسل تاع الشفاء ماشي مشكل. ونجيبو هكا حلبوات تاع الزجاج، تكون تاع الزجاج ماشي تاع النيلون، نحطو فيها 3 ملاعق كبار تاع العسل الحره، وهذوك الزوج حبيبات اللي ربيناهم تاع الثوم، وهذيك العصير تاع الليمون. اخلطيهم جيدا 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 وحطيهم اكوطي، وشربي للطفل تاعك 3 مرات يوميا بعد الاكل ملعقه كبيره. سبحان الله ما يمرضلكش، مام لو كان يكونوا رايحين لونجي يديروا له الكراجم ليه ديريكتومون يروحوا. مجربه من عندي شخصيا. ما تنساوش اي حاجه تخصكم في العلاج ولا الطبخ، هاي لكم قناتي في اليوتيوب واسمها ام سامي ملكه الطبخ. يلا اكسبلور ودعموني باش نحط لكم غير المجرب.